خلاص جهزت يا ام سيمبا؟ ايوه يا ابو سيمبا، خلاص لبست وبقيت جاهزه. طيب يلا بينا بقى. ايه يا بابا انت وماما رايحين فين كده وسايبيني لوحدي في البيت؟ ما تخافش، انا سايب بقى اسد، يعني تقعد في البيت وما تفتحش لحد خالص. طيب انتوا رايحين فين يا حبيبي؟ احنا رايحين نزور جدتك لان هي تعبانه شويه وراحت المستشفى. يا خبر، بس انا اخاف اقعد لوحدي يا ماما، خديني معاكم. لا انت شاطر وكبير، وبعدين احنا قطعنا التذاكر دي بالعافيه وما ينفعش انت تيجي معانا، ممنوع اصطحابة الاطفال الصغيره. ايوه زي ما قالت لك مامتك كده، خليك شاطر وقاعد في البيت، ولو حد خبط عليك ما تفتحش الباب، وما تلعبش في الغاز، وكمان ما تلعبش بالكبريت. ماشي يا سيمبا؟ حاضر يا بابا حاضر، ما تقلقش عليا، المهم انتوا ما تاخروش. ما تقلقش يا حبيبي، مش هنأخر، هنجيب لك معانا حاجة حلوة. يلا يا ابو سيمبا، قفلت الباب كويس على سيمبا؟ ايوه قفلت باب الشقة كويس، ما تقلقيش. يلا احنا هنروح ان شاء الله وهنيجي على طول. يا سلام، ايه ده شكل ابو سيمبا ومراته ماشيين وسايبين الولا سيمبا لوحده في البيت. دي حاجة حلوة قوي، لما اروح اقول لسكار ده هيفرح قوي. يا سكار، انت قاعد تعمل ايه يا صاحبي؟ اهو يا عم، بحاول اصطاد الغزالة دي، عمالة بتروح بالشمال ويمين لكن انا همسكها. اسكت اسكت يا عم، ولا غزالة ولا ضفدعة، انا عندي ليك وليمة حلوة قوي وسهلة جدا. فين يا عم؟ قول بسرعة، مستني ايه؟ تعالى عند اخوك سيمبا ابنه الصغير، سايبه قاعد لوحده في البيت وهو راح مشوار لحد المستشفى. ايه رأيك ندخل ناكله هم؟ لا يا عم الثعلب ابعد عني، انا هروح اكله انا لوحده، الوليمة دي ما تلزمكش. بقى كده يا صاحبي انا اجي اقول لك وانت عاوز تاخدها مني؟ ايوه ابعد، يلا ابعد بسرعة. اه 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 افتح يا حبيبي، انا باباك، جيت وجبت لك معايا حاجة حلوة. ايه ده؟ مين الصوت ده؟ ده مش صوت بابا خالص ولا حتى صوت ماما. انت مين يا عم؟ انت مين؟ انا عمك اللي جارك هنا جيرانك. يلا افتح بقى علشان ناكل الحاجة حلوة سوا. لا يا عمو، بابا قال لي ما افتحش الباب لأي حد غريب. يا حبيبي انا مش غريب، انا جارك هنا يعني صاحبكم. افتح بقى، خليك شاطر علشان بابا يجيب لك حاجة حلوة. لا ما اقدرش افتح. افتح بقى، خليك شجاع، ولا انت مش شجاع؟ لا مستحيل، انا خايف جدا، شكله الراجل ده مرعب قوي. اعمل ايه؟ اروح اكلم بابا؟ الو يا بابا. ايوه انا قاعد وحدي، بس في حد عمال بيخبط عليا وبيقول لي افتح، انا عمو جايب لك حاجه حلوه. حاضر يا بابا، انا مش هفتح، انا شاطر. ماشي يا بابا، تعالى بسرعه يا بابا انت وماما، احسن انا خايف جدا. باي يا بابا، مع السلامه. شفت يا حيوانات الغابة؟ في ايه يا بقرة ياسمينة؟ مالك في ايه؟ ايه اللي مزعلك كده؟ كنت معدية يا ستي من قدام بيت ابو سيمبا، لقيت سكار واقف بره زي الدحلاب عاوز يدخل للولا، ما بيقول ابو سيمبا راح المستشفى يسأل على حماته. يا نهار ابيض، ايوه فعلا انا سمعت حاجه زي كده ان هي تعبانه، بس الواد يا عيني قاعد لوحده، سيمبا المسكين. يا عيني يا حرام، هيدخل على سيمبا اكيد وياكله، علشان الغابة ما فيهاش اي حاجة ياكلوها. ما هو ده اللي انا عامله حسابه، ده حتى شافني كان عاوز ياكلني بس انا طلعت اجري بسرعة. طيب كويس ان انت قدرت تهربي منه. طيب هنتصرف ازاي دلوقتي يا جماعة؟ لازم ننقذه سيمبا المسكين. مش عارفة يا اخويا، خلينا نفكر شوية هنعمل ايه. افتح بقى يا حبيبي، انا جبت لك معايا حاجات حلوة قوي، جبت لك بيت كندر اللي بتحبه. يا سلام، بيت كندر انا بحبه قوي يا عمو. طيب افتح بقى، خلينا ناكله سوا، وكمان جايب لك معايا مصاصة، انت مش بتحب المصاصة زي الحيوانات الصغيرة ولا ايه؟ ايوه طبعا بحبها جدا، طيب افتح بقى الباب. مين هيروح دلوقتي؟ انا هروح له، انا لازم اعرفه مقام اوسكار ده وانقذ الحيوان الصغير منه، ده سيمبا مسكين قوي، وكمان عم سيمبا لما يرجع هيزعل على ابنه ويفضل يعيط. انت عم سكار في ايه يا فيليا مكلبز؟ انت عاوز ايه؟ ايه اللي موقفك هنا عند بيت عم ابو سيمبا؟ انا اقف زي ما انا عاوز، دي الغابة دي ملك الحكومة يعني مش ملك حد، الحتة اللي تعجبني اقف فيها، وبعدين الدكتور قال لي اقف في حتة
طراوة. لا يا عم سكار، انت عاوز تدخل تاكل الواد الصغير، اوعى تفتح له يا سيمبا، اوعى تفتح له. ايه اللي بتقوله ده يا حيوان؟ خد في دماغك بوبو. حرام عليك، مش كده. خد في دماغك بوبو. عارف لو ما مشيتش من هنا هاكلك هم مش هيهمني. لا انا ماشي انا ماشي. طمني يا فيل، عملت ايه؟ طمنا زي ما انتوا شايفين كده، ضربني وهراني ضرب. مش شايفيني مكسر عظمي كده؟ انا ماليش دعوه بالشغلانه دي بقى، اللي عاوز ينقذ سيمبا يروح هو. انا هروح. انت خايف من حتة سكار؟ اسد ضعيف ملهوش 30 لازمة، انا ريحها له. عاوزه ايه يا ست الزرافه انت كمان؟ ايه اللي جايبك هنا؟ انت فاكره نفسك مين؟ ابعد انت عن السيمبا الصغير. اصلا ده مش تصرف شجاع ابدا ان انت تستغل الظروف مع عدم وجود سيمبا ومراته وعاوز تدخل تاكل الولد. انت لو شجاع فعلا تدخل بيته وهو موجود. ابعدي، مالكيش دعوه، انا شجاع غصب عني. لا انت مش شجاع، انت جبان. يلا خدي بقى في دماغك يا حلوه. بوبو حرام عليك يا مجرم. بوبو حرام عليك. ابعدي هنا بدل ما مصمص رقبتك الطويله دي اكلها هم. ابعدي، ده انا جعان وعلى اخري. في ايه بتعيطي ليه يا اختي؟ ضربني سكر وفشفش عظمي وكمان كان عاوز ياكلني. شكلكم كلكم ضعاف، انا اللي هقافله. هو عاوز بقى رسمينة تقافله. يا عم سكار. في ايه يا بقرة ياسمينة؟ ايه اللي جايبك انت كمان؟ ابعدي بقى ابعدي، انا خلاص جعان وخلاص على اخري، يعني ممكن اكلك هم. لا يا اخويا تاكلني ليه؟ انا جاي اتكلم معاك كلمتين بالمعروف. سيب يا اخويا الواد الصغير اللي بماه ومامته، وشوف لك حاجه اصطادها في الغابه. شوف لك ارنب. واشوف لي ارنب ليه؟ ما اشوفك انت واكلك هم. لا يا اخويا انا عندي عيال، حرام عليك، العيال يتيتموا. طب وليه يتيتموا؟ هاكلك انت وعيالي. ابعدي من هنا ابعدي، دي خرابي. خلاص يا اخويا خلاص، حقك عليا. خلاص يا جماعة، انا جاتني فكرة حلوة قوي. طيب يا اختي كنت قوليها من بدري قبل ما يفشفش عضمنا. قوليها يا زرافة. في ايه؟ احنا نروح نبلغ الشرطة، احنا نسينا الشرطة. يلا بسرعة على الشرطة. ايوه، عاوزين ايه يا جماعة؟ احنا كنا جايين يا اخويا نعمل بلاغ في سكار عاوز ياكل الواد سيمبا هم، وباباه ومامته مش موجودين في البيت يا سعادة الباشا. خبر ابيض. لا ما تقلقوش، انا اروح دلوقتي حالا اقبض عليه. ايه ده؟ الشرطة، صوت الشرطة في كل مكان. اروح فين واطلع منين؟ ايوه استخبى هنا. اطلع يا سكار، المكان كله محاصر، هتروح مننا فين؟ انت هتعملهم علينا؟ يلا ادخل السجن ادخل. الحمد لله يا بابا، انا الحيوانات الغابة هي اللي انقذتني. الحمد لله يا ابني، حمد لله على سلامتك، الله يسلمك.